بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن في الدرس 11 من دورة أساسيات لغة CSS. اليوم سنتكلم عن الأوفرفلو، خاصية الأوفرفلو وخاصية كيرسور. قمت هنا بإنشاء ديف بكلاس تكست، وضعت في هذا التكست العشوائي، طبعا هو يظهر بهذا الشكل. سنقوم بتنسيقه. إذا الكلاس تكست سنضع له ويدث 400 بكسل مثلا، وهايت سنضع فقط هنا 200 بكسل، ثم بوردر حتى تظهر حدود الديف. 2 بكسل سوليد بهذا اللون. ريفريش، هكذا يظهر الديف. طبعا تكست خارج الديف لأن المحتوى أكبر تجاوز الهايت. سنضع المارجن من التوب والبوتوم 50 بكسل، ومن الجهتين أوتو ليظهر في المنتصف. الآن سنضع الخاصية overflow. الأوفرفلو هي افتراضيا تأخذ القيمة visible. هذه هي افتراضيا، لو وضعت القيمة visible لن يتغير شيء، بينما لو وضعت القيمة hidden ماذا سيحدث؟ عند وضع القيمة hidden سيختفي التكست الذي يظهر خارج الديف. إذن هذا ما تفعله الخاصية overflow. عندما تأخذ القيمة hidden تخفي المحتوى الذي يتجاوز الهايت، هايت الديف. يمكن أيضا أن تأخذ القيمة سكرول. لو وضعت القيمة سكرول ستظهر سكرول بار، هي تشتغل هنا. طبعا لا موجودة أيضا في أفقيا، ولكن سنضع صورة إلى جانب التكست. سنضع هنا صورة كبيرة نوعا ما ليظهر سكرول أفقيا. سنضع img src، ثم نضع هذه الصورة كبيرة الحجم مع الالترناتيف تكست طبعا، ثم نغلق. هكذا سيظهر سكرول أفقيا وعموديا. السكرول هنا يظهر أفقيا وعموديا بسبب الصورة الموجودة هنا. الخاصية overflow تأخذ أيضا القيمة أوتو. القيمة أوتو هنا تشتغل بالشكل التالي. لو ضغطت سيبقى سكرول. لو لاحظتم سأزيل الإيماج، كنترول إكس، سيبقى السكرول في الجانب الأيمن فقط. هنا السكرول ظهر لأن الهايت لا يكفي. عندما نضع القيمة أوتو يظهر السكرول عندما تكون الحاجة إلى السكرول. كما ترى اختفى هنا في الأسفل حتى مكانه لم يعد موجودا. لو زدت هنا من قيمة الهايت، لو وضعت 400 بكسل في الهايت هنا
سيكفي التكست لأن الهايت الجديد يستطيع احتواء التكست. اختفت سكرول بار. إذن عندما نضع القيمة أوتو للأوفرفلو فإن السكرول يظهر فقط عندما يكون هناك احتياج إليه، غير ذلك فهو لا يظهر. سأعيد الصورة إلى هنا حتى يظهر من الجانبين. ريفريش. الآن السكرول يظهر بالجانبين. الآن سأزيل الصورة من هنا. كنترول S. كما هناك خاصية اسمها overflow، هناك أيضا خاصية اسمها overflow X و overflow Y. سنضع هنا القيمة scroll للأوفرفلو X، يعني أفقيا. نريد السكرول فقط أفقيا. سيعود الديف إلى طبيعته الأولى مع وجود السكرول هنا. السكرول هنا موجود أفقيا. طبعا لا يشتغل لأن ليس هناك سكرول بار موجودة. لو وضعت سكرول Y ستختفي هذه من هنا وتظهر هنا، ستظهر عموديا هذه المرة. إذن هذه هي. سنتكلم الآن عن الكيرسر. الكيرسر هو هذا الذي يظهر مع تحريك الماوس، هذا هو الكيرسر. هناك عدة أنواع منه. نبدأ بالURL. كنترول S. عندما أمرر هذا السهم فوق الديف سيظهر بهذا الشكل فوق التكست. كما ترى يظهر بهذا الشكل، هذا يسمى URL. لو قلت أوتو، القيمة أوتو يعني سيظهر بالشكل الذي يدعمه جهازك. لم يتغير الكثير الآن سيبدأ التغيير. سنكتب كروشير. كنترول S. ريفريش. هذا هو. يظهر كعلامة زائد هنا. لو قلنا default هو نفس الأوتو. default هو هذا السهم. القيمة التي تظهر مع الروابط هي القيمة pointer. عندما أقول الكيرسر pointer سيظهر بهذا الشكل اليد هنا، شكل اليد. هناك أيضا القيمة move. تظهر بهذا الشكل. وأيضا هناك الكثير من الأنواع. size مثلا تظهر بهذا الشكل، السهم من الجانبين. هناك كثير من الأنواع في هذا الرسايز. رسايز إذا كنت تستخدم محرر براكس ستجدها هو
نفس شكل السهم من الجانبين ولكن مائل إلى جهة اليسار. هناك أيضا ال NW resize، يظهر أيضا مائلا ولكن إلى جهة اليمين. هناك أيضا ال SW Ctrl S SW resize، يظهر أيضا مائلا إلى جهة اليسار. سنجرب قيم أخرى. القيمة text refresh، يظهر بهذا الشكل. text wait help، هناك أيضا wait قيمة wait، سنرى كيف سيظهر. يظهر بهذا الشكل كأنه يقوم بالتحميل. وأيضا سنختم بالهلب Ctrl S refresh، يظهر السهم هكذا مع علامة استفهام إلى جانبه. إذن هذا كل شيء. نواصل في الدروس القادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.